السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وتكونوا باحسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم غنعمل لكم فيديو مفيد باش تستافدوا ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم هذا الشمع اللي كنشمعوا به، بزاف منا كيعرفوه والقليل منا ما كيعرفوهش. هذا هو الشمع اللي كنشمعوا به الخيط. مؤخرا بديتو كتسقسيوني بزاف سلمى علاش كنتي دائما كتاكد علينا بان الخيط خصو يكون على 4، ومؤخرا بديتي كتقولنا لا ضروري خصو يكون الخيط على 2. شنو هو السبب؟ انا غنقول لكم شنو هو السبب. صراحه السبب ما جاش من عندي، جا من عند مول الجوهر، وبغيت نشارك معكم الطريقه وحتى النصيحه باذن الله. اول حاجه كنت كنخدم الخيط على 4 كيف ما كنعرفوا او كيف ما موالفين دائما كنعملوا الخيط على 2 وكندخلوه في الابره على هذا الشكل هذا بطريقه سهله. ومؤخرا يعني دابا اكثر من شهر كنخدموا على 2. واش هو صحيح ولا لا؟ هادشي كامل غنقول لكم في هذا الفيديو هذا. مشيت عند مول الجوهر وقلت له بان الجوهر كيكشف لي، انا نوريه لكم. ها هو خصوصا سنيده، هانتوما كتشوفوا السنيده رقيقه بزاف. الجوهر مارس هاد السنيده رقيق بزاف. المهم ملي مشيت عند مول الجوهر المهم تشكيت له، ولكن يعني الالوان كامله ماشي الذهبي فقط، لان هاد الطريقه هذه خصو يكون اصلا الجوهر مزيان. حنا ما كنهضروش على الجوهر المزور، حنا كنهضروا على الجوهر اللي مزيان. قال لي ملي كتعمل الخيط على 4 وكتدخلو في الابره وكتدخلو في الجوهر، كتمسح ديك الكولور اللي كيكون في وسط الجوهر، لان الخيط كيكون غليظ. قلت له كيفاش غنعمل وكيفاش غنخدم، لان الجوهر الا عملته على 2 كيكون راشي. فجبرت واحد الحل بان الخيط ها هو على 1 غنخدموه عادي. انا نوريه لكم. هذه الباكيه ديال لي باري هي اللي كنخدم بها. اجي تشوفوا العينين ديالها، ها هي كتبان لكم. هاد الباكيه هذه كنشريها ب5 دراهم. الرقم ديال الابره ها هي 12. المهم كناخذوا القياس اللي خصنا بحال هاد الطريقه هذه ونقطعوه عادي هكذا، ندخلوه في الابره. هذا هو القياس ديالنا صافي. نقطعوا هذه. هذا هو الخيط، ها هو. الا شبرتو بالجهد وقطعتو عادي غيتقطع. شنو كنعمل؟ كناخذ هاد الشمع هذا كنشمعو به وكنعمل هكذا. ها هو الخيط مشمع. الا لاحظتوا غنجي نعملها مره ثانيه غنجبرو قاصح بزاف، ما غنقدرش نقطعو، لهذا غيكون خيط مزيان وصالح نتنبت. ما تشمعوش الخيط بزاف لان غيبقى يتعقد لكم بزاف. شمعوه عادي، يعني كتجوزوا عليه بطريقه بسيطه. وهانتوما شمعتوا الخيط وتقدروا تنبتوا به بطريقه سهله. دابا نجيو للثمن ديالو. هانتوما كتشوفوا هادو هما الاشكال اللي عندي. اما الثمن ديالو هادي ما كان، هادي واحد 3 ايام شريت هاد الطرف هذا، ها هو باقي جديد. هاد الطرف هذا تعمدت باش نسقسي السيد شحال كيبيعوا، قال لي 3 ديال الدراهم. هاد 3 دراهم يمكن نقطعها قطع صغيره اللي نقدر نستافد منها اكثر من 4 شهور او 5 شهور. المهم هذه الطريقه سهله، منها كتساعدك في الخدمه، ومنها كتحافظ على الجوهر ديالك المهرس يعني باش ما يكشفش، وثاني حاجه باش الخيط ديالك يبقى قاصح وما يتقطعش مع الخدمه. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم والطريقه تكون جاتكم سهله. باش تشريو هاد الشماع ديال الخيط
او الشمع اللي كنشمعو به كيتباع عند مولين الجوهر، مولين اللوازم ديال الخياطه. قول له غير عطيني الشمع ديال الخيط وعيطيه لك. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم، ومع فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا.